يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير. عباد الله، أيها المسلمون، أيها المؤمنون، إذا نظرنا إلى بيوت الناس، والبيوت تتكون من أفراد وأسر، هذه البيوت بينها تفاوت في مدى الاستقرار والهدوء والطمأنينة أو المشاكل والفوضى والخصومات وغيرها. والأصل في بيوت المسلمين أن تكون مكانا للسكن النفسي، بيوت تنيرها الطاعة والعبادة، بيوت تسودها المحبة والمودة والوئام والاحترام. هاي بيوت المسلمين، بيوت خالية من المنكرات والمحرمات وانتهاك الحرمات. والله تبارك وتعالى يقول في كتابه العظيم: والله جعل لكم من بيوتكم سكنا. فالبيت مكان للسكن النفسي والراحة النفسية، ولكن هناك بيوت تشكو من المشاكل، مشاكل مع الزوجة، مشاكل مع الزوج، مشاكل بين الزوجين، مشاكل مع الأولاد، خصومات، نزاعات، وربما عداوات في البيت الواحد. نعم، في البيت الواحد. وهذه مشكلة أيها الإخوة الكرام، وغيرها من أنواع المشاكل التي تكون في بيوت الناس، وكلنا نسمع وكلنا عن هذه المشاكل الموجودة في كثير من البيوت. أيها المسلمون، مشاكل البيوت هذه لها علاج، علاجها بعد الإيمان والتوكل على الرحمن والأخذ بالأسباب، علاجها يكمن في ملازمة ذكر الله تبارك وتعالى في بيوتنا في كل وقت وحين. كثرة الذكر وملازمة الذكر. صلاة نبينا عليه الصلاة والسلام قد حث: إذا انتهى أحدكم من صلاته في المسجد، أي الفريضة، فليجعل لبيته نصيبا من صلاته، أي خلي النافلة في البيت. ليش؟ فإن الله جاعل من صلاته في بيته خيرا، فإذا حل الخير فرت المشاكل. فعندك الصلاة، تلاوة القرآن، تسبيح وتهليل وتكبير ودعاء وتوبة واستغفار وصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام، بل الإكثار من الصلاة عليه صلوات ربي وسلامه عليه. فكثرة الصلاة عليه تزيل الهم وتزيل الغم وتزيل المشاكل، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. ذكر في الصباح، ذكر في المساء، ذكر عند دخول البيت، ذكر عند دخول الخلاء، ذكر عند الخروج من الخلاء، ذكر قبل الطعام، ذكر بعد الطعام، ذكر قبل النوم، ذكر بعد الاستيقاظ من النوم، ذكر عند دخول البيت. يدخل الإنسان إلى بيته يسلم على أهله السلام، التحية وسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بركة. هذا ذكر في البيت، تعليم في البيت، نصيحة، إرشاد، أمر بالمعروف، نهي عن المنكر. كل هذه الأمور من ذكر الله تبارك وتعالى. والله عز وجل ماذا يقول في كتابه؟ الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فإذا اطمأنت القلوب انشرحت الصدور، وصفت النفوس وطهرت، وارتقت الأخلاق وسمت، وقلت المشاكل وربما انعدمت، فيسهل حلها. عندئذ حتى لو حصلت مشكلة، حل المشكلة سهل، لأنها بيوت مطمئنة، قلوب مطمئنة. الزوج قلبه مطمئن، الزوجة قلبها مطمئن، العيال كلهم قلوبهم مطمئنة بذكر الله. أي مشكلة حلها سريع. هي إن حصلت مشكلة، تغلب سريع على آثار هذه المشكلات، نتائج هذه المشكلات، حدة هذه المشكلة، ممكن السيطرة عليها بسهولة وبيسر. هذا هو. ورد في الحديث القدسي أن الله تبارك وتعالى يقول: أنا عند ظن عبدي به وأنا معه إذا ذكرني. الله أكبر، الله معه.
وأنا معه إذا ذكرني، معه برحمته، معه بمغفرته، معه بحفظه، برعايته، بتوفيقه، بهدايته. فقل لي بالله عليك يا عبد الله، إذا كان الله معك، وين مكان للمشكلات وللمشاكل في بيتك؟ وين؟ وأنا معه إذا ذكرني. الله معك، يؤيدك، ينصرك، يحفظك، يرشدك. وين مكان للمشاكل؟ المشكلة فينا في عدم الإكثار من ذكر الله تبارك وتعالى، فتنشأ المشاكل، تنشأ المشاكل في بيوتنا. أيها المسلمون، أيها المؤمنون، لماذا اخترنا الذكر كأعظم وسيلة وأول وسيلة وأسرع وسيلة لحل مشكلات البيوت؟ لأن البيوت يا إخوان من أسباب مشاكل البيوت همزات ونزاعات الشياطين ووسوسة الشياطين بالشر، كما ذكر نبينا صلوات ربي وسلامه عليه أن إبليس يضع عرشه على الماء ثم يبعث سراياه، يبعث الشياطين يمينا شمالا لإغواء الناس، لإضلال الناس. فيأتي أحدهم فيقول لإبليس، أي من الشياطين الصغار، يقول لإبليس الكبير أعاذنا الله من شره ووسوسته وإغوائه وحبائله، يقول له فعلت كذا وكذا، أي خليت فلان يعصي، عاصي. يقول له ما صنعت شيئا، روح ما سويت شيء، ما صنعت شيء. خلى هذا يشرب الخمر، خلى هذا يزني، خلى هذا يفعل وهذا يفعل وهذا يسب وهذا، قال ما صنعت شيئا. قال ثم يقدم أحدهم أو يأتي أحدهم أحد هؤلاء الشياطين فيقول لا زلت معه أو حتى فرقت بينه وبين امرأته. قال فيدنيه منه ويقول له أنعم، ويلتزمه، يحضنه، تعال أنت المقرب. إيش سوى؟ فرق بينه وبين امرأته. هذا الذي يريده إبليس، هذا الذي يريده الشيطان. خرب بيوت الناس فاختربت المجتمعات، تفككت بيوت المسلمين، اختربت وضاعت المجتمعات. وانظروا إلى مجتمعات المسلمين اليوم، وانظروا إلى حالات الخراب والطلاق في بيوت المسلمين، أعداد لا تحصى، لا تحصى. عباد الله، أيها المسلمون، يقول نبينا عليه الصلاة والسلام إن الشيطان، نعم، يقول الله تبارك وتعالى وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ويقول صلوات ربي وسلامه عليه إذا دخل الرجل بيته، شوفوا كيف أن ذكر الله تبارك وتعالى يضعف الشياطين، يطرد الشياطين. عند ذكر الله تفر الشياطين وتضعف. يقول عليه الصلاة والسلام إذا دخل الرجل بيته فذكر الله عند دخوله وذكر الله عند طعامه قال الشيطان لا مبيت لكم ولا عشاء. راحت علينا، ما في عشاء ولا في مبيت ولا في. وإذا دخل ولم يذكر اسم الله عند دخوله قال الشيطان أدركتم المبيت. وإذا لم يذكر اسم الله عند طعامه قال أدركتم المبيت وأدركتم العشاء. فهذا البيت ينقلب إلى مرتع للشياطين ووسوسة الشياطين بالشر وإغواء الشياطين، مرتع. خاصة أيضا إذا كان في هذا البيت من المنكرات ومن المحرمات، والله المستعان. ما الفرق إذن بين بيوت المسلمين المصلين المؤمنين وبين بيوت غيرهم من الكفار والملاحدة والزنادقة والكافرين؟ إيش الفرق؟ ما هو الفرق؟ يقول نبينا صلى الله عليه وآله وسلم إن الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. وقد مر بنا من قبل بعد موسم الحج خطبة عن التحصن وكيف يتحصن المسلم بالله تبارك وتعالى. عباد الله، أيها المسلمون، أيها المؤمنون، فإذا على العبد الصالح أن يحيي نفسه وأن يحيي قلبه
بماذا؟ بذكر الله تبارك وتعالى، لقوله صلى الله عليه وآله وسلم: مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. اختر لنفسك، ذكر أولادك، ذكر زوجاتك، ذكر أهلك، وليختاروا لأنفسهم إما حياة لقلوبهم ولأنفسهم أو موت، جسم، عضلات، ملابس، جمال، وسامة، ولكنه ميت، خرابة. لماذا؟ ما في ذكر لله عز وجل. مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. ثم على العبد الصالح أن يحيي بيته وأن ينير بيته وأن يدخل إلى بيته السعادة والراحة والطمأنينة بذكر الله تبارك وتعالى. يحيي بيته بذكر الله. يقول نبينا عليه الصلاة والسلام: مثل البيت الذي يذكر الله فيه والبيت الذي لا يذكر الله فيه مثل الحي والميت. والله يا إخوان، بيوت أشبه ما تكون بالخرائب والكهوف، في ظاهرها خيمة، كهف، بيت صغير، ما في أثاث، ما في شيء، متواضع، لكنه يشع نورا وسعادة وراحة، لأن في هذا البيت ذكر لله عز وجل. بيوت أخرى قصور، فلل، فيها ما فيها من الأثاث ولكنها بيوت ميتة، لا حياة فيها، لا طمأنينة فيها، لا سعادة فيها، فيها الشر، فيها الخصومات، وفيها لماذا؟ ليس فيها ذكر الله. فعليك يا عبد الله أن تتقي الله في نفسك وفي أسرتك وفي بيتك، وأن تكثر من ذكر الله تبارك وتعالى. فإذا أراد العبد الصالح حل مشاكل بيته، وأن تنعدم المشاكل من بيته وتقل المشاكل وتكون مشاكل سهلة الحل، فعليه بكثرة ذكر الله تبارك وتعالى، بشرط بيقين وحضور قلب وإخلاص. إن لم توجد هذه الشروط كأنك ما فعلت شيء. لا بد بعد الإيمان من إخلاص، ولا بد من يقين وحضور قلب، وأكثر من ذكر الله في بيتك في كل وقت وفي كل حين. أكثر من ذكر الله، أكثر من ذكر الله، لقول الله تبارك وتعالى لعباده المؤمنين: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. انظر يا رعاك الله، ذكر كثير وتسبيح وتهليل وذكر آناء الليل وأطراف النهار، من الصباح، من البكور إلى المساء، كل ذكر. وين مكان المشاكل؟ وين مكان للقيل والقال والخصومات والعدم؟ ما في مكان، ما في شاغر، ليس هناك شاغر. كالكأس عندما تملأها بالماء ما تستطيع أن تضيف إليه شيء. اسكب الماء، من السهل أن تضع فيه شيء آخر. نفس الطريقة يا إخوان، نفسك إن لم تشغلها بذكر الله وبالخير شغلتك هذه النفس الأمارة بالسوء بالشر. كلام كثير عند الغضب، عند الزعل، بعضهم حتى ما يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فيذهب الله تبارك وتعالى عنا غضبه. ما يذكرون الله، فتنشأ الخصومة وتحصل القطيعة وتزداد المشكلة ويحصل التدابر والأحقاد في الأسرة الواحدة وفي البيت الواحد. والحل سهل: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ويقول ربنا جل في علاه: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. مغفرة وأجر عظيم وين؟ في الآخرة. طيب، آثار المغفرة والأجر العظيم وقبول، أنت ما حصلت على الأجر العظيم والمغفرة إلا أن الله تقبل منك ذكرك وعبادتك وطاعتك. فمعنى هذا سعادة، حياة سعيدة، حياة هنية، طمأنينة في الدنيا، في بيتك، في قلبك. هذا ينقطعك، هذا فقد وظيفته، وهذا حصل له، هو عايش
في سعادة ما بعدها سعادة، عايش مع ذكر الله، في قلبه ذكر الله تبارك وتعالى، فكن ملازما لذكر الله، لا تفتر عن ذكر الله على طول، وأنت في المجلس وأنت في السيارة وقد ذكرت لكم في أول خطبة بعد الحج أن بعض مشايخنا بعض علمائنا من كثرة ذكره لله كان إذا سئل سؤالا يريد يسمع السؤال لأنه ما يستطيع أن يسكت عن ذكر الله، كان يعض على غترته، يعض على شماغه لكي يسمع السؤال ويجيب. هكذا كن يا عبد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا والذاكرين الله كثيرا والذاكرات، ويقول الله عز وجل واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. فكثرة ذكره سبحانه وتعالى سبب للفلاح والنجاح والفوز والنصر والمعونة من الله. وين مجال للمشاكل يا عبد الله؟ أين المجال للمشاكل يا عبد الله؟ أين المجال للمشاكل عندئذ يا عبد الله؟ ما في مجال لتلك المشاكل. يقول نبينا وحبيبنا صلى الله عليه وآله وسلم سبق المفردون، سبقوا إلى كل خير من خيري الدنيا والآخرة. سبق المفردون، قالوا وما المفردون يا رسول الله؟ قال الذاكرون الله كثيرا والذاكرات، الذاكرون الله كثيرا والذاكرات. أسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على ذكره وشكره وحسن عبادته.